المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشرة الأخبار من الفضائية الإريترية وفيها: رئيس الصومال يصل البلاد. قمة ثلاثية بين زعماء إريتريا وإثيوبيا والصومال في أسمرة. رئيس وزراء إثيوبيا يختتم زيارته لإريتريا. جريح واحد في الهجوم الصاروخي على السفارة الأمريكية في بغداد. الصين تخصص نحو 9 مليارات دولار لاحتواء فيروس كورونا. وطائرة ركاب إيرانية تنحرف عن مسارها. أهلا بكم مشاهدينا. وصل العاصمة أسمرة في الساعة 10:15 صباح اليوم رئيس جمهورية الصومال السيد محمد عبد الله محمد للمشاركة في القمة الثلاثية لقادة إريتريا وإثيوبيا والصومال. وكان في استقباله لدى وصوله مطار أسمرة الدولي فخامة رئيس السياسة أفورقي بمراسم الشرف. ويرافق رئيس الصومالي في زيارته للبلاد وزير البريد والاتصالات والتقنية أبدي الشير حسن ومستشار سياسات العلاقات الخارجية الدكتور نوري تيري حرسي. وعقد الرئيس السياسة أفورقي ورئيس وزراء إثيوبيا الدكتور أبي أحمد ورئيس جمهورية الصومال الاتحادية محمد عبد الله محمد لقاء ثلاثيا اليوم 27 من يناير بأسمرة لتطوير العلاقات والتعاون والقضايا ذات الاهتمام المشترك. وكان القادة الثلاثة قد التقيا من قبل في أسمرة في شهر سبتمبر 2018 وفي بحر دار الإثيوبية في شهر نوفمبر 2018. عقد زعماء إريتريا وإثيوبيا والصومال قمة ثلاثية اليوم 27 من يناير في أسمرة وأصدروا بيانا مشتركا. وبحث رئيس سياسة أفورقي ورئيس وزراء إثيوبيا أبي أحمد ورئيس الصومال محمد عبد الله محمد بوضوح وعمق أوضاع بلادهم والتعاون الثلاثي وتطورات الأوضاع في القرن الأفريقي. وأكد الزعماء على عهدهم القوي بالاتفاق الذي وقع عليه في أسمرة في شهر سبتمبر 2018 وقيموا الجهود المنسقة لتنفيذه. وصادق الاجتماع على خطة العمل المشتركة لعام 2020 للأهداف الرئيسية المتمثلة في تقوية السلام والاستقرار والأمن والدفع بالتنمية الاقتصادية والاجتماعية. وفي المجال الأمني وضع الزعماء الثلاثة خطة عامة لمحاربة الإرهاب وتهريب السلاح والبشر والمخدرات والذي يعتبر خطرا مشتركا. وفيما يتعلق بالتنمية الاقتصادية والاجتماعية توصل رئيس السياسة أفورقي ورئيس الوزراء أبي أحمد والرئيس محمد عبد الله إلى اتفاق لمنح الأولوية لتنمية الموارد البشرية والطبيعية الثارة والبناء وتطوير البنية التحتية وتطوير مجالات الإنتاج والخدمات. وأشادوا بتعاون الأصدقاء والشركاء والمرتكز على الاحترام والمصلحة المشتركة مؤكدين على الاستعداد للدفع به قدما. واتفق الزعماء الثلاثة في ختام القمة على التشاور مع الأخوة الرؤساء في المنطقة لتحقيق رغبات شعوبهم وتحقيق التعاون في منطقة القرن الأفريقي. وكان الزعماء الثلاثة قد اجتمعوا من قبل في شهر سبتمبر 2018 بأسمرة ونوفمبر 2018 في بحر دار. قدر البلاد مساء اليوم 27 من يناير رئيس وزراء إثيوبيا الدكتور أبي أحمد مختتما زيارته لإريتريا والتي استغرقت يومين بموجب الدعوة الموجهة إليه من رئيس السياسة أفورقي. وكان في وداعه لدى مغادرته مطار أسمرة الدولي في الساعة 6 مساء اليوم الرئيس السياسة أفورقي بمراسم الشرف. وبحث رئيس السياسة أفورقي ورئيس الوزراء أبي أحمد خلال الزيارة تطوير العلاقات الثنائية الإريترية الإثيوبية عامة وتوسيع المجالات التي تم بحثها خلال زيارة الرئيس السياسة أفورقي لأديس أبابا في شهر ديسمبر الماضي وهو بوضع برنامج لتنفيذها بصورة خاصة. كما شارك رئيس وزراء إثيوبيا الدكتور أبي أحمد في القمة الثلاثية لقادة إريتريا وإثيوبيا والصومال. ورافق رئيس الوزراء الإثيوبي في زيارته لإريتريا وزير الدفاع السيد لما مقرسة. أكد سكان حقات على العمل لتطوير الخدمات الاجتماعية وضمان استمراريتها. وأوضح السكان أن مؤسسات الخدمات الاجتماعية التي أرسيت بتنسيق المواطنين والحكومة في السنوات الماضية أسهمت في تحسين حياتهم المعيشية. وطالب السكان بإصلاح إنارة الشوارع وبناء جسر على الخور الذي يشق المدينة للمشاكل التي يسببها في الخريف وتوزيع خدمات الكهرباء والاهتمام بتعرفة الكهرباء. وأوضحوا إيجاد حل جزئي لمشكلة المياه نتيجة الجهود المبذولة منادين بمواصلة الأنشطة الشعبية
استراتيجية لإصلاح البيئة. وتم وضع الخريطة السكنية لمدينة حقات عام 1993 وبها مؤسسات تعليمية من رياض الأطفال وحتى المرحلة الثانوية ومستشفى ومكاتب المؤسسات الحكومية وخدمات المواصلات وغيرها. تقوم عيادة سلكي في ضاحية قدم الحزين بمديرية فروع بإسهام مقدر لضمان الصحة العامة ورعاية الأمومة والطفولة. أوضح السكان أن العيادات تساعد في رفع الوعي الصحي من خلال أنشطة التوعية التي تقوم بها والتخلي عن الطب الشعبي والعادات الضارة، مشيدين بالخدمات المقدمة قبل وبعد الولادة ومتابعة صحة الأطفال. وأشار السكان إلى أن عدم وجود غرف لانتظار الحوامل للولادة في العيادة يؤثر سلبا على الخدمات ويجب إيجاد الحل لها. وقال مسؤول العيادة مساعد التمريض السيد إبراهيم أحمد أن العيادة تقدم إلى جانب الخدمات الصحية التوعية بالطب الحديث بالتنقل حتى المناطق البعيدة، وأن نجاح التطعيم هو نتاج لذلك. وذكر بأن عددا كبيرا من الحوامل يلدن في منازلهن بسبب عدم تجمع القرى ويتعرضن للمصاعب الصحية، داعيا للدفع بعملية تجميع القرى لإزالة هذه المشاكل. وتقدم عيادة سلكي الخدمات لضاحيتي قدم الحزين وكمهولي. مشاهدينا، نشرتنا تتواصل من الفضائية الإريترية، لكن بعد فاصل قصير فابقوا معنا. وفي شأن عالمي، أصيب شخصا واحدا على الأقل بجروح جراء سقوط 3 صواريخ من أصل 5 استهدفت المنطقة الخضراء وسط بغداد داخل حرم السفارة الأمريكية مباشرة، وأصاب أحدها المطعم في وقت العشاء بحسب ما أكد مسؤول عراقي رفيع. ولم تستجب السفارة الأمريكية للتعليق على الهجوم، كما لم يتسنى التأكد ما إذا كان الجريح مواطنا أمريكيا أو موظفا عراقيا يعمل في البعثة. وتعرضت البعثة الدبلوماسية الأمريكية لهجمات صاروخية عدة خلال الأشهر الأخيرة، لكن الهجوم الأخير وهو الثاني خلال أسبوع كان في وقت أبكر من المعتاد. وأدان رئيس الوزراء عادل عبد المهدي القصف الصاروخي الذي استهدف السفارة الأمريكية في بغداد، فيما أمر القوات الأمنية بالبحث عن منفذي الاعتداء. واستهجنها استمرار هذه الأعمال المدانة والخارجة عن القانون، مؤكدا أن هذه الأعمال تضعف الدولة وتمس بسيادتها وبحرمة البعثات الدبلوماسية الموجودة على أرضها. ذكر بيان لوزارة المالية الصينية نشر على موقعها الإلكتروني أن الوزارة ولجنة الصحة الوطنية خصصتا 8.74 مليار دولار للمساعدة في احتواء تفشي فيروس كورونا. وارتفع عدد الوفيات الناجمة عن تفشي الفيروس إلى 81، ومدت الحكومة عطلة رأس السنة القمرية الجديدة، وأقلقت المزيد من الشركات الكبرى أبوابها أو طلبت من الموظفين العمل من المنزل في محاولة للحد من انتشار المرض. هذا وقالت الحكومة الصينية في بيان أن رئيس الوزراء لي كيتشيانغ زار مدينة ووهان بؤرة تفشي فيروس كورونا، والذي أودى بحياة 80 شخصا وأصاب أكثر من 2700 آخرين في البلاد. وأضاف البيان أن لي توجه إلى المدينة لتفقد الجهود المستمرة لاحتواء الوباء، وتحدث مع مرضى وعاملين في القطاع الطبي. اضطرت طائرة ركاب إيرانية إلى تنفيذ هبوط اضطراري في منطقة الأحواز غربي البلاد دون تسجيل إصابات بين الركاب. وبحسب وسائل إعلام إيرانية فإن الطائرة خرجت عن المدرج المخصص لها في مطار مدينة معشور أثناء الهبوط واستقرت في شارع قريب. وتظهر مقاطع فيديو جرى تداولها على شبكات التواصل لحظة إخلاء ركاب الطائرة، والتي بدت عجلاتها محطمة إذ كان بدنها فوق الأرض تماما. وظهر أن أضرارا جسيمة لحقت ببدن الطائرة، وكان على متن الطائرة 180 شخصا لم يصب أي منهم بأذى بحسب وسائل إعلام إيرانية. والطائرة المدنية تابعة لشركة قزوين الإيرانية التي تعمل في الرحلات الخارجية المحلية وعلى نطاق ضيق في الرحلات الدولية.
أصبحت الصين ثاني أكبر دولة منتجة للأسلحة وفق تقرير لمعهد ستوكهولم الدولي لأبحاث السلام. وباتت الصين التي كانت قبل 10 سنوات تعتمد على استيراد الأسلحة تحتل المركز الثاني على قائمة الدول المنتجة للأسلحة، متقدمة على روسيا، علما أن الولايات المتحدة تحتل الصدارة. وتجدر الإشارة إلى صعوبة الحصول على البيانات في الصين. ويحذر التقرير من أن التكتم الذي يحيط بأرقام مبيعات الأسلحة للشركات الصينية لا يزال عائقا أمام الفهم الشامل لقطاع صناعة الأسلحة في البلاد. وترد أسماء 3 شركات أسلحة صينية ضمن قائمة أكبر 10 جهات منتجة للأسلحة في العالم وفق بيانات المعهد. وتتراوح قيمة مبيعات الأسلحة الصينية بين 70 و 80 مليار دولار سنويا، وهي تذهب بغالبيتها إلى مختلف قطاع جيش التحرير الشعبي الصيني. مشاهدينا، انتهت النشرة. شكرا على حسن المتابعة. تحية لكم أينما كنتم. إلى اللقاء.